السلام عليكم شباب. ببغاء الدرة الهندي، انتاج عراقي، اللون اخضر، امايات، شرط الانتاج، موجود تصوير هنا وافراخ. هاي هنا عندها اربع افراخ، تصوير موجود. رجلها شوية متعورة لان كانت بالمحمية متعاركة ويا نثية ثانية. سعرها 275. وهذن الزوج هماتين عندنا افراخ، سعرهن 300. وذن هنا هماتين زوج، هذا النثية مشجرة باصفر، تذب opaline وتذب خضر، يعني انا ماخذ افراخه، سعرها 350. وهذا هنا هماتين زوج، جوان ثلاث افراخ صغار، هم التصوير موجود، سعرها 325، شرط الانتاج، والرزق على الله.